صلح طائرات السفر. لا لازم نركز يا جماعه على الطيارات دي غاليه يا جماعه. طيب اول حاجه معانا مروحه. مين من الاربعه عايز مروحه يا جماعه؟ سهله. المروحه دي بايظه وبتطلع نار يا جماعه، هنبدل المروحه. ايزي سهل. لا اله الا الله، ازاي يا جماعه؟ طب معانا عجل، هنديه لمين؟ مين عايز عجل يا جماعه؟ سهله. الطياره البامبي ما عندهاش عجل. ايزي اهو يا جماعه. طب كويس، معانا باب طياره. مين عايز باب؟ الطياره البيض. سهل سهل. ايزي سهل. معانا عربيه اطفاء، عربيه مطاف يا جماعه. عكسنا يا جماعه. بصوا يا جماعه، كسب الاتنين دول يعني، انتوا اكيد عرفتوا الحل يعني.